كما قال عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر, الله أكبر الله أكبر لله الحمد فقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم فهذه ملائكة فقال ملائكة ما جزاء أجير وفاء عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال الملائكة عبيدي وإمائي فضوا فريدتي عليهم ثم خرجوا يعجون الى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلومي وانتفاع مكاني لأجيبنهم قال ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم او كما قال عليه الصلاه والسلام الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد فقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر كله أو كما قال عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر, الله أكبر لله, لله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك الدار الغوث الرحيم نستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله رسوله فقد رشد ومن يعصهما فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحمهم امتي ابو بكر رضي الله عنه واشدهم في امر الله عمر رضي الله عنه واسلمهم حيا عثمان رضي الله عنه وعفوهم عليهم رضي الله عنه وفاهمة سيد النساء أهل الجنة رضي الله عنها والحسن والحسين السيد شباب أهل الجنة رضي الله عنهما وحمد أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر لي الأباس وولده مغفرة ظاهرة وغامنة الله تغادر زنبا الله في أصحابي لا تتنظرهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحب أحبهم ومن أبغضهم فبموتي أبغضهم وخير أمتي ظلمي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وسلطان ظل الله بقدر من أهان سلطان الله لا أهانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعزكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد আমরা যারা কালেকশন করবো আমরা কালেকশন করে করি ইনশাআল্লাহ